الخوت كاينه عاصفة رمليه كتبان ليا من هنايا. كانت هادشي ليا الكاميرا. الريح خطير خطير. فيها حتى بعض الاسماك، قال 4 انواع مستوطنة من الاسماك في المغرب. جماعة بزو، غندخلو نكتشفو شنو كاين. نحط الموتور في الظل ونتمشاو على رجلينا شي شوية. كنهبط لتحت، نهبطو نشوفو شنو كاين لتحت، نهبطو نكتشفو شوية. برده هنا ديال شي قيلولة وحق الرب. هو الشجر حاضر هنا، خاصك غادي محني. Ça va. تبارك الله. شو واحد القطعة قداش المنظر واعر، مدربين في الدرس. المهم هنايا. نعم؟ اي بزاف اليوم. صافي بخير. جبتي الموتور. تبارك الله. بالموتور. فين الموتور؟ من فوق هنا. وجبتي الموتور غير هنا. فضل. لا ولكن الهبطه صعيبة باش توصل الموتور. لا بحال هذا واحد الموتور كاين جوج هذا الرويد ديالو. وصلت هنا ما عرفتش شنو كيدار. كاين هاد الطريق، واحد الطريق، هاد الطريق. واحد جيب الموتور غير هنا. انا نزلت من القنطرة ماشي هذه، القنطرة الاخرى. ديك اللي فيها التقويصه. ايوا غادي تجيب الموتور غير هنا. هنا حيت انا دايز، فهمتي؟ مشي نشوف داك الموتور خليته فوق. الخوت كاينه عاصفة رمليه كتبان ليا من هنايا. ها هي هنا. ها جوج كيبانو ليا هنايا دابا. وحده هي صغيرة هنايا، ها هي وحده كبيرة هنايا. بقات لي واحد 17 على الاقل هاد الفراغ. بان لي واحد المطعم هنا، قلت ندخل نتغدى. باقي ما تغديتش دابا شحال الساعة؟ دابا 3 القسمين. زغبني الله وذقت من هادي حارة، وحاره ديال بصح. كنضربها تيسخن تتعاود تشعل فيه العافية. عرفتي واحد ال plan طرا ليا دابا، كانت هادشي ليا الكاميرا. والله حتى كانت هادشي ليا ملي كنت كنديماري، يلاه بغيت نركب في الموتور خليتها محطوطة هنايا، هنا خليتها متكيه بحال هكا. يلاه زدت بواحد 50 متر بحال هكاك وانا نتفكر الكاميرا زعما راه خصني نصور. تنقول ويلي فين خليتها، مع تنظر تفكرت بلي راه حطيتها هنا وانا نلقاها باقا محطوطة. كون طاحت طيح ليا في الطريق ما نحسش بها. المهم انا حبست هنا باش نوريكم واحد المنظر. شوف دابا هذا راه واد، هذا نهر، هذا شو كي داير، والو نقطة الماء ما كايناش. شوف لهاد الجهة عاوتاني. شي هاد العام هذا جفاف خطير ضرب المغرب، والله حتى جفاف خطير. الله يحفظه صافي، الله يدير شي تاويل ديال الخير. واقيلا جبنا قد قد. شو على جو كي داير. بقى 98 كيلومتر لمراكش. الريح ومجهد كيتبع لي الجيش اليمين. بارك الله. العاصفة خايبة الدراري. وحنا دابا في قلعه السراغنه، واحد الجو ما فيه ما يتشاف. الجو الريح والعجاج. كنت غادي مع الطريق هذه هي، واش يبان لي واحد الواد، راكم عارفين دوما هذيك كتكون شي قطرة، فيما تيكون شي واد دايز تتكون فوقو قنطرة. بان لي فيه شوية ديال الماء، تعجبت ما كذبش عليك، كاع هادو اللي تسفيت عليهم دابا كلهم واكحين ناشفين. بغيت نجي نشوف هاد شوية ديال الماء اللي كاين هنا. هنايا ما واصلش، ما ملاقيش مع ديك البلاصة اللي هي. الا جات شي حمله دابا جمعت كلشي. هما راه غادي داير، غادي وتيكبر، غادي تليه. دابا خليت الموتور ليها في الطريق، راه ما تنبغيش نبعد بزاف على الموتور، راكم عارفين ما جيت توصل له ما يخليك بنادم. واقيلا بحال شي سد هذا، يمكن واقيلا بحال شي سد. راه واحد السيد واحد القبة هنا وراهي الاخرى لهيا، كاين جوج. سبحان الله، شفتنا قلعة السراغنة عاد هو يزيان الجو شوية ولات خضوريه، ديك العجاجه اللي خايبة تحيدات. عرفتي واحد العجاج زدت فيه قبيلة والعذاب. تخيلوا معايا غادي ناعس باش يلا تنجيبها مع الريح، هو هذاك تنشد l'équilibre. السلام عليكم، سولك الله يرحم والديك، هذوك السور القديم تما شنو هو؟ السور هذاك راه واش هذا؟ هذاك ابني كان قديم ديال القايد كري كان دار القايد تما كيقول القايد بن فايده. ديك اللي عندهم شي عندهم مزيان الطريق ولا كتجي من العطويه. شنو ماشي ولد هنايا؟ علاه بان لي داكشي قديم بغيت نسولك انا قديم عليهم. لا ابني قديم ديال اللوح هذا كان كري، كان دار القايد. كان القايد ديال الولد القديم من هنايا. لا بقى باعول دار شرا واحد الطبيب وبقى غادي يخدم فيها ودار فيها دار، راه هي راه ماشي دار وفيها الكوارد والدجاج راه هما، وبقى داك البني كقديم. انا بقى لك الصور داك الشيء تما شي وليد. الله يرحم والديك. ما كاين شي مشكل خويا، مرحبا الله يعاونك. امين. كنت كنسولو على هاد الصورة هذا اللي هنايا، هادي الخوت تا من الليل تادي غندوزو على مرور الكرام. عندك الخوت، كنت غادي ويبان لي واحد ال plan هنايا جاني في شكال. البلاصة عادة شنو كاين؟ نسول شي واحد من المنطقة ولا يعطيني خبر هاد البلاصة. فما كتبان لي شي بلاصة مهجورة تتم داخل ليها، وخليت الموطور في الطريق كاع باش ناخد القضية. شي فشكال. نسول شي واحد ولا عطاني الخبر ديال هاد البلاصة هادي. مصف هذا ولا الولد خمشنا لداخل دابا. المهم غادي كامل بحال بحال مخلط البني، دايرين السواري بالسيمه والحديد والجناب والحيط دايرينو بالتراب طين، ديك الطريقة التقليدية. وليا انا بقينا نفس ال plan مبني بنفس الطريقة هذا، دايرين فيها الزيتون، زارعين فيها الزيتون. بقى 38 لمراكش، مبقاش بزاف. الدراري لاعبين في ال terrain هذا، الجو واعر هنا صراحة ديال اللعب نيت ديال الكره. And it's somewhere above the city lights, you're falling in love. Still aware, you know it is true that you were lost and this is a clue. Love is forever, love is forever. To believe you gotta let go. Light as a feather, light as a feather. Lucid dreaming over Tokyo. Love is forever, love is forever. Gotta let go. Love is forever, love is forever. وقيلا صابه الشتا هنايا، باقي 16 على مراكش، دابا 7:30 ديال العشية. حولي جوج شرطات ديال l'essence، تنقول هنا ندير هنا ندير هنا ندير، دابا ما نعرفش في l'essence موجودين البومبات. وهاد الحجر واحد المنظر خطير، هادشي ديال الجبال واعر. رسميا حنا دابا في مراكش. انا نخلي لكم شحال من كيلومتر في ال total، نخليها لكم هنا في الشاشة. المهم اليوم داز عندي غير طريق مدينة 7 رجال، مدينة بهجاوه. صراحة باقي ما بوكيت ما والو، ما شفتش فين غنبات هاد الليلة هادي. تبان لي ندير شي قهوة هنايا نقلب في راحتي فين غندوز هاد الليلة هادي. نقلب على واحد ال hostel. شوف الدروبه كي دايرين. انا ما حديتيش هزك الماء. عرفت شو واحد الجو هنايا، واحد السوقان عالم، واحد قرب بحلاوته. عرفتي راسي غاتيكا. سمك الله اخي مهدي. مهدي متشرفين. متشرفين خير. وريني. هذا وردان. هذه عشران ما تمشي. الموطور واش الموطور. شحال بعيدة على مراكش هذه؟ هذه تقريبا 80 كيلومتر. 80 كيلومتر. المهم الخوت مشيت لواحد لوطيل، حطيت فيه حوايجي، ضربته بالتدويشه. واحد الدري قبل تلاقيته في stop. ها هو خويا مهدي، يلاه تعرفنا على هاد العشية هادي، تلاقينا في stop. حنا غاديين دابا صوت سبحان الله. question station فين الا جيتي لمراكش وما درتيش هاد الجلسة هادي شي ما درتي. ها هو الصديق جا. الله على راحة الله. وهكذا تستمر الحياة. شنو ناقص واحد؟ ناقص واحد عجائب. احنا غادي نضربوها في التفصيل، فهمتي؟ بغيتي ديرها في الخبز كديرها في الخبز، بغيتي تاكلها في التفصيل كديرها في التفصيل. داكشي معلاك اخونا، فهمتيني؟ يا سلام. هادي ما حنا تواخر.